السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل لكم بالنسبة للأناليز نيميريك على موقع www.exomaroc.com. الحصة اللي فاتت شفنا ميثود دو نيوتن، شفنا الكور ديالها وشفنا كيفاش كنجبدو السيليسيون بالنسبة لميثود دو نيوتن. دابا إن شاء الله غادي ندير واحد اكزرسيس اللي غادي ابليكينا ديك الميثود باش أننا نفهموها مزيان. Alors l'exercice ici simplement on a considéré les équations non linéaires f de x égale exponentielle x plus x au carré sur 2 plus x moins 1 dans le intervalle moins 1 كما كنشوفوا intervalle fermé. Alors اول حاجه شنو كيقولنا في l'exercice montrer que f admet au moins une solution sur moins 1. Alors si simplement قلنا ان le théorème de valeur intermédiaire عندها جوج حالات. الحاله الاولى وهي فين كنبينوها انها au moins، والحاله الثانيه فين كنبينوها unique يعني يوجد حل واحد ويوجد اكثر من حل. صافي الوغ في هذه او موان يعني على الاقل يعني نلقاو حل ولا جوج ولا ثلاثه اكسيتيرا. الوغ باش نبينوا هاد الكيستيون هذا حيت تكون او موان كنبينوا جوج حاجات، كنبينوا ان اف كونتيني وكنبينوا ان اف دو ا فوا اف دو بي انه نيجاتيف. سي بيان. اما بالنسبه للحاله الثانيه فاش كيكون عندنا يونيك كنبينوا خاصنا نزيدوا واحد الخاصيه الثالثه وهي انه خاصو يكون ستريكتومون مونوتون، يعني اما يكون ستريكتومون كرواسون ولا ستريكتومون ديكرواسون في ذاك المجال اللي كندرسوا فيه. الو اللي ما مراجعش تيوريم دو فالور انترميديير نخليها لكم لتحت في الوصف وراجعوا. الو نشوفوا اول حاجه وهي كيفاش نبينوا ان اف ادمي au moins une solution sur moins 1. قلنا اول حاجه خاصنا نبينوا ان f كونتيني. الوغ كما كنشوفوا هاد الفونكسيون هذه عندنا اكسبونونسيال x انها كونتيني سور يعني فونكسيون اكسبونونسيال كما كنشوفوا كونتيني سور r. عندنا x au carré sur 2 plus x moins 1 انها فونكسيون بولينوم كونتيني sur r. الوغ الا كانت هذه اكسبونونسيال كونتيني سور ار والبولينوم كونتيني سور ار يعني المجموع ديال دو فونكسيون فانه كونتيني سور ار يعني اف دو اكس كونتيني سور ار. تقدر تكتبها جمله تقدر تكتبها اون ديريكتومون لانها باينه. الوغ غنكتبوا هنايا عندنا لا فونكسيون اف دو اكس اي كونتيني sur R. car exponentielle est continue sur R et x sur 2 plus x moins 1 polynôme donc est continue sur R, donc la somme de deux fonctions est continue sur R. Donc f de x est continue sur l'intervalle عندنا فيرمي حنا كنخدمو في الانترفال اوفير العكس ديال موان 1. صافي الا كانت كونتيني سور ار راه اوتوماتيكمون كونتيني في هذا الانترفال لان هذا الانترفال راه ضمن ار. صافي الوغ احنا الحاله الخاصيه الاولى درناها. نشوفوا الخاصيه الثانيه وهو ان اف دو موان 1 خاصنا شحال نشوفوا شحال كيساوي فوا اف خاصنا نضربوه في اف موان 1. الا جينا عوضنا هنا موان 1 شحال عطينا؟ عطينا اكسبونونسيال موان 1 زائد 1 سور 2 ناقص 1 بلو ناقص 1. صافي اش كيساوي لنا؟ هادي كيساوي لنا 1 على اكسبونونسيال ناقص عندك 1 هي ناقص 2 هادي ناقص 2 ولا وحدنا المقام يعني ناقص 3 على 2. صافي الوغ هذا سالب ولا موجب هذا؟ الوغ الا وحدنا المقام وحدو 2 اكسبونونسيال يعني هنا اكسبونونسيال ضربنا في 2 يعني هنا 2 ناقص 3 اكسبونونسيال هذا نيجاتيف. صافي هذا سالب. علاش؟ لان اكسبونونسيال هنا كتساوي 2 فاصلة و 2.3 يعني راه كبيره على 2 يعني 2 ناقص واحد حاجه كبيره كتكون عندنا نيجاتيف تحت راه موجب بوزيتيف والفوق نيجاتيف يعني هاد الفونكسيون كامله نيجاتيف يعني اف دو ناقص 1 لقيناها نيجاتيف. خاصنا دابا اف دو 1 خاصنا نلقاوها بوزيتيف موجبه اف دو 1. الوغ اف دو 1 اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكسبونونسيال زائد 1 على 2 زائد 1 ناقص 1. راه مشات هادي مع هادي. الوغ كما كنشوفوا هادي سي بوزيتيف. علاش؟ لان بلس 1 sur exponentielle plus 1 plus 1 على 2
موجبه اكسبونونسيال ستريكتومون بوزيتيف، واحد على جوج ستريكتومون بوزيتيف، لا سوم ديال دو ستريكتومون بوزيتيف اي بوزيتيف. الوغ دونك كتبوها هنا اي on a A على on a A f de ناقص واحد fois f de 1 الوغ كيساوي لنا واحد على او ناقص 3 على جوج فوا واحد او زائد شنو قلنا هنايا؟ هنايا واحد على جوج، وقلنا انها بوزيتيف نيجاتيف، لان الضرب ديال وحده نيجاتيف بوزيتيف كيعطينا نيجاتيف. تحققت لنا لو كونديسيون الجوجه، الكونديسيون الاولى كونديسيون الجوجه، دونك تحققت. دونك بور نكتبو لتحت pour le théorème de valeur intermédiaire on a A il existe يعني يوجد واحد العنصر alpha appartient à moins 1 ouvert tel que f de alpha égale 0. C'est bien. احنا خدمنا لو اكزرسيس برومي. Alors نشوفوا l'exercice deuxième كنديرو نخدمو. Alors نشوفوا question numéro 2. Donner avec une précision de 10 ناقص 4 la solution alpha avec la méthode de Newton. Alors في la méthode de Newton خاصنا نحددو x0. Alors نكتبوها هنايا. Alors جوج اللي ما شافش الكور يمشي يراجعو. Alors méthode نكتبوها ك méthode de Newton. avec x0 égal. alors هنا x0 لو ما كانش عاطيه لنا في المعطيات كنحاولوا اننا نحددوه اما يكون ناقص واحد ولا واحد. الوغ خاصها تحقق هذه المعادله هذا، خاصو يكون f ديال x0 فوا f بريم نتاع x0 خاصو يكون نيجاتيف. الوغ نجربو ناقص واحد. الا جي حسبنا f ناقص واحد شحال غادي يعطينا؟ الوغ نعوضو هنا هي اكسبونونسيال moins 1 plus 1 sur 2 moins 1 moins 1 égale 1 exponentielle هذه كتنزل هذه وهذه moins 1 هذه moins 1 مع moins 1 هي moins 2 moins 2 هي 4 على 2 2 هي ناقص 3 ناقص 3 على 2 سي بيان. هذه سي نيجاتيف سي بيان. راه قلنا في البارتيكل علاش نيجاتيف؟ إلا حدنا المقام هنايا اثنان او هذه ضربناها هنا وهذه ضربناها هنايا يعني اثنان ناقص 3 او. كنعرفوا ان او كتساوي لنا 2.1 واحد القيمه فوا 3 يعني راه كبيره من 2 يعني هذا سي نيجاتيف وهذا بوزيتيف يعني هذا كامل سي نيجاتيف. صافي لقينا هذا نيجاتيف يعني خاصنا نلقاو اف بريم ديال ناقص 1 خاصنا نلقاوه بوزيتيف. إلا لقيناه نيجاتيف يعني نيجاتيف نيجاتيف عندنا بوزيتيف يعني المعادلة ما خداماش نمشيو لواحد. الوغ نشوفو اف بريم بعدا شحال كتساوي دو اكس. اف بريم دو اكس إلا بقات تلقى الشيخ ديال الاكسبونونسيال هو اكسبونونسيال زائد الشيخ ديال اكس او كاري سور دو وهو اكس يعني تمشي دو مع دو. الشيخ ديال اكس وهو واحد الشيخ ديال واحد هو صفر بلوس ان. سي بيان. غادي نجيو نعوضو اف ب x0 قلنا هو ناقص واحد. صافي غادي نلقاو اكسبونونسيال ناقص واحد زائد عفوا ناقص واحد زائد واحد هادي مشات مع هادي غادي بقى لنا واحد على اكسبونونسيال سا سي بوزيتيف موجب. صافي اكسبونونسيال ناقص واحد كتساوي لنا واحد على اكسبونونسيال وهادي سي بوزيتيف وعندنا بوزيتيف فهداك فتحققت لنا المعادله يعني هذا سي نيجاتيف. صافي لقينا ان هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف يعني نيجاتيف بوزيتيف يعطينا نيجاتيف. صافي يعني x0 هو ناقص واحد. الوغ غنمحيو تما. دابا لقينا كيفاش كنحددو x0 قلنا انه هو موان 0. سي بيان. دابا كنحطو لا غولاسيون ديالنا ديال الميثود دو نيوتن. اش كتقول الميثود دو نيوتن؟ كتقول xn بلس 1 اش كتساوي xn ناقص f ديال xn على f بريم ديال اكس ان. صافي الوغ غنحسبو اشنو عندنا هنايا. قالك 10 اس ناقص 4 يعني غادي نحبسو في اكس ايكال 4. صافي غنحسبو اكس 1 اكس 2 حتى اكس 4. غنحسبو اكس 1
اكس ان شحال كتساوي لنا؟ غنعوضو ان باش بالزيرو غتعطينا اكس زيرو موان اف تاع اكس زيرو على اف بريم تاع اكس زيرو صافي. الوغ ابليكاسيون نيميريك اكس زيرو قلنا كيساوي ناقص واحد ناقص اف ديال اكس زيرو. الوغ هادشي راه حسبتو هنا الكالكول راه نشوفو. الوغ هنايا الوغ غتعطينا ناقص هنايا ناقص غتعطينا هنا ناقص واحد فاصلة واحد تلاتة جوج واحد جوج صفر ستة وتعطينا هنا صفر فاصلة تلاتة ستة سبعة تمنية سبعة تسعين. الوغ هادي غنلقاو القيمة ديالها كتساوي جوج فاصلة صفر سبعة وسبعين أربعة جوج جوج سبعة. لأن هاد إكس أن غادي نحتاجوها باش نحسبو إكس جوج. إكس جوج نفس الحاجة في إكس جوج كتساوي لنا إكس أن ناقص إف ديال إكس أن مقسومة على إف ديال إكس أن صافي. غنديرو أبليكاسيون نيميريك اون ديريكتومون نحطوها هي واحد غتعطينا واحد فاصلة صفر ستة تلاتة واحد خمسة جوج. عاودو حسبوها نتوما باش تولفو الحساب. الوغ حسبنا اكس واحد اكس جوج قلنا حتى اكس ربعة نوقفو. الوغ اكس تلاتة شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس جوج ناقص اف ديال اكس جوج على اف ديال اكس جوج بريم هنا بريم سيري. كنشدو هادي كنحطوها هنا بلاصة اكس جوج كنحطوها بلاصة اكس جوج وكنحسبو شي سامبل. شحال كتساوي لنا؟ لقينا صفر فاصلة تلاتة خمسة جوج خمسة واحد سبعة جوج سي بيان. واخر وحده وهي اكس ربعة هي لو سوليسيون اللي عندنا حد اكس ربعة قالنا البروف. الو غنحدو اكس تلاتة ناقص اف ديال اكس تلاتة يعني هاد اناليز نيميريك غير حسابات وصافي. اكس تلاتة بريم. الو غنديرو حساب وغادي نلقاو صفر فاصلة صفر خمسة صفر تمنية صفر ستة وستين سيري. الميثود ساهله. الوغ شنو كنديرو؟ نعاودو نراجعو شويه عليها. الوغ كنحددو اكس زيرو قلنا اكس زيرو اما كتساوي ناقص واحد ولا واحد. باش كنحددوها كنحاولو نحسبو اف نتاع اف ناقص واحد في اف بريم ناقص واحد وكنشوفو واش نيجاتيف. الا كانت نيجاتيف راه اكس زيرو هي ناقص واحد صافي. الوغ حنا درنا العمليه لقيناها ان اكس زيرو كتساوي لنا ناقص واحد. هذه هي الغلاسيون باش كنخدمو اكس ان بلس 1 كتساوي اكس ان ناقص اف ديال اكس ان مقسومه على اف بريم ديال اكس ان. سي بيان. عندنا حنا اكس زيرو الا عوضنا هنا بالزيرو غتعطينا 0 بلس 1 غتعطينا 1 0 بلس 1 تعطينا 1 يعني اكس 1 يعني فيما لقينا ان هنا غادي نعوضوها بالزيرو. الوغ هاودي عوضناها بالزيرو عوضناها بالزيرو عوضناها بالزيرو. الوغ حسبنا هادشي كتحسبو كالكولاتريس كتعطيك هاد القيمه. الوغ انت لقيتي اكس واحد اكس واحد كتجبد بها اكس جوج كما كتشوفوا هذا واحد زائد واحد جوج يعني عوضنا ان بواحد يعني اكس جوج كتساوي لنا فيما لقيتي ان نعوضوها بواحد واحد واحد لقينا قيمه. نفس الحاجه اكس جوج كتساوي هذه يعني اكس ثلاثة كتساوي جوج بلس 1 يعني ان عوضتيها بجوج يعني كتزيد هنا جوج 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 وكتلقى القيمه. نفس الحاجه اكس 4 لان عطينا 10 اس ناقص 4 كنلقاو القيمه السوليسيون ديالنا. الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم ونتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي مزيان. تلاقاو في فيديو جديد بالنسبه للاناليز نيميريك.